يلا اخوان، خلينا نحصد الفلفل. شكو فلفل عندنا راح نحصدها ان شاء الله على مود يزهر من جديد. بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن. هاي بطيخه. يلا عافية. خلص واحدة. عافية، انت هناك، الله يخليك. هسه تشلعين حبيبتي. صلوات على محمد. كافي حبيبتي، كافي رافة. شوف هاي طولها، ما شاء الله تبارك الرحمن. ما تكفي هذيك ما منعت. بسم الله تبارك الرحمن. يلا تعال. ايش تريد؟ شوف النعمة، شوف النعمة، تعال شوف هاي طولها متر، هاي هذا على المتر عمي. صلوات على محمد. مساكم الله بالخير والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ان شاء الله كل بخير. اخواني، رجعنا لكم فيديو جديد. ان شاء الله عندنا حصاد اليوم، بس قبل الحصاد خلينا نشوف شوية جولة المزروعات. البارحة سمدت اخوان سماد، شوفوا مثل ما تشوفون اخواني، هذا سماد عضوي طبيعي. اخوان شوفوا سماد عضوي طبيعي. بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن. شوفون هذا عندنا حصاد الطرح كله كبران ما شاء الله. اللهم صل على محمد وآل محمد. اخواني شوفوا لي هذا بعد التسميد بيوم واحد. صلوات على محمد وآل محمد. يا الله، وانا هذا التسيير جديد. بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن. انا استغليت الوضع، طفت الكهرباء على مود الصوت لا يطلع اخواني، صوت قوي مال المكيف. بسم الله ما شاء الله. هذا اخواني مثل ما تشوفون التسهيل خير من الله. هذا اخواني الطرح. بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن. بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن، خير من الله اخواني. هذا السماد اخواني شوفوا، سميت الباذنجان، سميت الطرح، سميت الخضرة كلها سميتها. بسم الله ما شاء الله، اليوم فرق شاسع. هذا كله سمته. بسم الله ما شاء الله. شوف هذا الباذنجان اخواني. بسم الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. تبارك الرحمن. اللهم صل على محمد وآل محمد. خير من رب العالمين. شوفوا اخواني، شوفوا صلوات على محمد وآل محمد. شوفوا ايش كبرها، شوفوا اخوان هاي الطماطم. بسم الله ما شاء الله. السلام عليكم حسن زين. هاي اخوان الخضرة هم عليتش. بسم الله ما شاء الله. شوف الريحان هم اذا قدرت احش، اقدر احش ان شاء الله، هم احش خضرة باذن الله تعالى. اخوان هذا فلفل نقلته بسم الله ما شاء الله وسمته، خير من رب العالمين. شوفون هسه نسخة من الريحان، بس هي هاي الفرق. شوفوا اخواني، هذا اخواني وهذا الريحان بي فرق. شوفون اخواني بسم الله ما شاء الله. هذا نقلته البارحة بس بحالة جيدة. هذا ريحان بسم الله ما شاء الله. شوفوا اخواني صلوات على محمد وآل محمد. شوفوا الخير من رب العالمين. شوفوا اخوان هذا باذنجان اخواني. بالنسبة للحديقة الداخلية اللي بالبيت اللي بالسنادين، حاليا متوقف منها، يعني مداريها نوعا ما، وشلعت الباقي وسمدت البارحة واني سماد عضوي. بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن، هذا كله سمدت اخواني، ان شاء الله خير وبركة. شوفوا اخواني، بسم الله ما شاء الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. هذا كله خير وبركة. هاي شنو هاي الواوي؟ هذا اخواني بسم الله ما شاء الله، هاي بسم الله تبارك الرحمن. شوفوا الفلفل هذا اخواني. ليش ما تشرح؟ شوفوا اخواني الفلفل ان شاء الله كله اكاثره باذن الله تعالى. شوفوا اخواني هذا كله فلفل، هذا فلفل. شوفوا هذا الفلفل شلون، يا الله. هذا الريحان اخواني بسم الله تبارك الرحمن. هذا فلفل، شوفوا هذا فلفل سويت هذا من هنا لهناك، من هنا لهناك اخواني بسم الله تبارك الرحمن. هذا اخواني شوفوا هذا فلفل زينة، شوفوا هذا فلفل اخواني كاثرته باذن الله تعالى. وهذا اخواني الشجر دفنته، وهذا التسميد ماله بسم الله ما شاء الله، سمته ان شاء الله زين، يصير زين باذن الله تعالى. بقى نعددن يا اخواني، شوفون هذا ان شاء الله هم اكاثرهن باذن الله تعالى. اشوف المكانات يجوز انقلهن بالسنادين. هذا الفلفل اخوان شوفوا، شوفوا هذا الطرح بسم الله ما شاء الله. اللهم صل على محمد وآل محمد. هذا الشجر اخواني تبارك الرحمن. شوفوا هذا البطيخ بسم الله ما شاء الله اخواني، هاي ذابة ثلاثة بطيخات. بسم الله ما شاء الله. شوف هاي الطرحة اخوان، هاي كانت كلش صغيرة سبحان الله، وتأخرت ما كبرت، هسه ما حسيت الا كبرانة. هو اخوان صارت قبل وحدة. هذا كله دفنته الشجر، دفنته على مود يتقوى الجذر ماله ويعيد ان شاء الله. هاي ما ادري تمر هندي او سيسبان، كان تمر هندي لان انا ذاب هنا نوع مال تمر هندي، احتمال هاي تمر هندي. هو اخوان هذا الباذنجان، هذا الباذنجان اخواني. سكتوا سكتوا، بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن. وانا هذا الباذنجان شوفوا ما شاء الله تبارك الرحمن. وهذا شوفوا اخواني هذا باذنجان، هذا باذنجان ان شاء الله الخير ماله جاي باذن الله تعالى. هذا بيتنجان. هاي السدرة صارت كبرها ما شاء الله. شوف كم هذا البيتنجان. هذا نشوف البيتنجانات عندي. هاي وحدة، هاي وحدة بعد. وين اكو وحدة هنا موجودة؟ هاي وحدة اخواني صغيرة بعدها. شوف هاي الفراولة ما شاء الله بدت تدفع. هاي بيتنجانة ما شاء الله. هاي بيتنجان، هاي بيتنجان. ها هاي بيتنجان، بس هاي كبرت ما شاء الله. يلا خلونا هنا اخوان، خلينا نحصد، خلونا نحصد اخوان. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن. هذا الصغار اخليه، اريد احاول ان شاء الله على الجاي الثاني. بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن. اللهم صل على محمد. اما شوفوا هاي اخواني تبارك الرحمن. اللهم صل على محمد وآل محمد. خير وبركة، خير وبركة. صلوات على هاي نحصدها المنظر الله تبارك الرحمن. اريد اسوي منها طرشي، الصغار اسوي طرشي. بسم الله الرحمن الرحيم. خير وبركة. شو هاي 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 غدير من الشجرة الخلاط قبل. تعال بيه. هاي الثانية. هاي الثالثة. جيب الثالثة، جريها شوية. بسم الله الرحمن الرحيم. صلوات على محمد وآل محمد. نشوف إذا كان اكو شي ورانا، نحاول ما نخليه حتى إن شاء الله يعطينا جديد بإذن الله تعالى. دقيقة واحدة حبيبتي. هاي تعال بابا، تعال. هاي صلوات على محمد. شوفوا إخواني، شوف هاي طولها ما شاء الله تبارك الرحمن. بسم الله تبارك الرحمن. يلا تعال هاي، يلا خليها. بسم الله الرحمن الرحيم. صلوات على محمد. خير وبركة إن شاء الله، خير وبركة. شوفوا لي هاي إخوان، شوفوا لي هاي. اشتري اشتري لي. شوف النعمة، شوف النعمة. تعال الصلوات على وآل محمد. شوف هذا شي ورانا، ما اريد اخلي شي وراي، بس الصغار حيل. تعال شوف، تعال هاي، تعال هاي. صلوات على محمد. كافي حبيبتي، كافي رهفة، كافي رهفة حبيبتي. شوف هاي اخواني، هاي صغار بعده تبارك الرحمن. هذا صغار بعد. يلا شوف هاي، سحبيها سحبيها بس مو تكسرينها. الصلوات على محمد. بابا اجت تكسرها. شوف هاي طولها متر، هاي هذا على المتر عمي. صلوات على محمد وآل محمد. أكبر من الصينية على المتر عمي. دودة صغيرة. تعال هاي سحبيها. بسم الله تبارك الرحمن. بثلاثة، بثلاث كيلوات. خلينا نشوف إذا أكو هنا ضال. انتبهوا وياي بابا، إذا أكو هنا حبيبتي قولوا لي. هاي بعدها صغيرة، هاي صغيرة. دقيقة بابا حبيبتي. وين؟ هاي. لا صغار، هذا صغار، شوفوا كله صغار بعده. صلوات على محمد وآل محمد، صغار هذا. بسم الله ما شاء الله. شوف شلون طقت حرامات. هاي طقت اخوان. يلا للطرشي. يلا هاي بسم الله الرحمن الرحيم. ما هذا اللي بعدين صغار، خلونا يعني يطق بسرعة. بابا اشلع الطماطات. هسه اشلع الطماطة. والله شوي. اطلعي بابا، اطلعي. بسم الله تبارك الرحمن، خير من رب العالمين. هذا خليها تسبح هنا تكبر. طماطم مقصوصة. اشوف هاي. يلا اخوان خلينا نشوف هاي. عندها هاي وحده بس صغيرة بعدها، وهنا أنا وحده هاي صغيرة. خدونا هسه نحصد الطماطة. بسم الله الرحمن الرحيم. طالع حسين احصد لك طماطة. اشلع الطماطة حسين، اشلعهن كلهن بابا. يلا عافية. خلص واحدة. عافية. انت هناك الله يخليك. هسه تشلعينها حبيبتي. لا لا ما مشققات. اي بسم الله ما شاء الله. بابا وعلي وحقيقي تبارك راح الرحمن. تطلع به لو وحده لو اثنين مرة. شوف اخواني، انت تشلعين بابا، انت تشلعين هسه تشلعين هناك. يلا اخواني خلونا ندخل نشلع الطماطيات الباقيات جوا. يلا خليكم وياي. يلا بسم الله، صلى على محمد. سحبيها عاشت ايدك. يلا هاي رهوف غاد تشلح. اي والله خلي رهف تشلح. تعالي شلعيها رهف. يلا جريها جريها سحبيها. اي جيبيها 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 جيبيها. شلعيها. عافية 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 عافية. فرحانين خطية. مش مش. عشان طماطية؟ عضيها عضيها عضيها. لا لا لا. طيبة. خلينا نغسلها بابا. تعال ضاجت ما نغسلها، تعال فيها. يلا اخوان خلينا نحصد الفلفل. شكو فلفل عندنا راح نحصدها ان شاء الله على مود يزهر من جديد. بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن. هذا محتاجين احنا نسوي ترشي. الفرخ يابس. هذا اخواني فلفل. شكو فلفلة باقي هنا ان شاء الله على مود تعيد باذن الله تعالى. بعد ما بينا نظر هنا الفلفلات. بسم الله ما شاء الله. هذا الفلفلات ما شايفين. هذا هو اخوان، شوفوا هذا كله سمته. ان شاء الله فصل الخريف كله ينزرع باذن الله تعالى. بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن. شوفوا اخوان من الحر كله يتساقط. هذا فلفل اخوان زرعته بارد وخضر باذن الله تعالى. شوف هاي اثنين هاي اثنين. هذا فلفل شوف. هذا اخواني فلفل. يخضر، بسم الله تعالى. هذا بدا يخضر، يخضر طبيعي اخوان. يريد يزرع خليه يزرع هسه، لكن قلت لكم كون في اخواني. هذا بسم الله ما شاء الله، هذا سمته خير من رب العالمين. شوف هذه النبقه صارت اخواني. تنويه، اللي يريد يزرع هسه بانيه يتوكل بالله، اللي يريد يزرع طرح يتوكل بالله، خيار وكذلك، بس كون شويه اهم شيء الظل، يكون يزرع جو اشجار او عنده ظل، لان يحترق الزرع كله. بسم الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. هذا تزهير ما شاء الله، ما بقى له ان شاء الله اسبوع ان شاء الله يعطينا ثمار اخواني باذن الله تعالى. قلت لكم هاي بطيخه، بس ما راح اتصور تكبر حيل، لان انا ما منطيها سماد بوتاسيوم، خليها على الطبيعه. بسم الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. هذا اخواني شوف حرارة شو تسوي بيه. هاي حرارة الشمس، هاي الحرارة اخواني تلعب دور. هذا الفلفل اخواني، فلفل مال زينة تبارك الرحمن. ان شاء الله بالخريف تقدر تزرع شي تريد تزرع. اكلوها بسم الله ما شاء الله. شوفون اخواني هذا التزهير خير من رب العالمين. هذا فلفل، هذا الباذنجان كبر بسم الله الرحمن الرحيم. هذا البطيخ والطرح ما شاء الله. هذا الباذنجان مثل ما تشوفون، ما شوفوا اخواني خير من رب العالمين. بس اهم شيء قلت لكم لان نشوف الشمس هذا لا حتى تحرقه. هاي تشوفونه قدامكم ما شاء الله تبارك الرحمن. هذا الرقي بدا يمتد يسبح. وهذا البانية بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن. شوفوا له هذا اخواني، هذا كله سمته البارحة اخوان. هذا الفلفل بسم الله ما شاء الله، هذا الباذنجان سمته تبارك الرحمن. هذا الباقي كله تسميد ان شاء الله ازرعه باذن الله تعالى. هذا شوفوه حضرته، هذا كله حضرته ان شاء الله لشهر الخريف باذن الله تعالى. وشهر الثامن كله راح ازرعه. ها شوف اخواني هذا كله سمته البارحه. شوف اخواني لان ظل ماكو، شوف باذنجان شو يصير بيه. شوف الاوراق، وعلى الاوراق، اوراق احترقت انتهت. يلا ان شاء الله كلها تعيد باذن الله تعالى، حتى اقل من كل، حتى الباذنجان اقل على مود ان شاء الله يكبر باذن الله تعالى. يلا اخواني لا تنسون من اللايك والاشتراك، اللي ما مشترك خليه يشترك حتى يوصلكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.